تفضل يا ضياء الحين اقرا القران. تفضل يلا كلنا نوصف ان شاء الله القران. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. رحب جميع الاساتذه. نبدا بالاساتذه السعوديين. تفضل استاذ نجيب. تفضل استاذ عبد الله. استاذ يعقوب. استاذ خالد بت. استاذ راجع خرق. استاذ اكبر ساهي. استاذ سليم. استاذ عبد المعبود. استاذ قوقه. استاذ جاويد كسوري. على كل تفضل هنا. استاذ طارق. حياك يا طارق. استاذ اسكندر. تفضل استاذ اسكندر. استاذ تنوير نسيته. استاذ بلال. استاذ ضياء. اي استاذ يتفضل يا شباب. بعدين ناخذ ادري ايوه صدق ادري. استاذ عبد الله روح هناك شوي. اخر البيت. بس في استاذ موجود يا شيخ. الله يحييكم جميع. شرفتونا اليوم وباذن الله انها شهاده بحضور الاساتذه ان اخويا ناصر ياخذ الاستديه بحضوركم جميعا. اي استاذ عنده اعتراض على استديه ناصر يتفضل. ما عندكم اعتراض؟ الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله مبروك. واحسن جبل قماش اللي فيه. वीडियो बन रही है तो कालीन पे पहुंच ايوه انا اعرف. كلكم موافقين على المسكه زي كذا. استاذ طارق موافق. الله يبارك فيكم. ما شاء الله ما شاء الله ان شاء الله. الله يبارك. مبروك. تعال ناصر. एक मिनट याद नहीं